بسم الله الرحمن الرحيم. إذا بعد أن فتحت الزجاج السفلي من هنا، ما قمت برفع الغطاء. لحظة، الغطاء الثاني هنا، وكشفت على الليدات هكذا، التي هي كانت 6/4، يعني 6×4 24 وليس 30 كما قلت المرة السابقة. إذا ما الذي قمت به؟ قمت بتغطية هذا الخيط، وقمت بتغطية الخيط الثاني الذي كان أحمر، ولكن عندما أعدت الغلق انقطع الخيط لأنه كان قصير. إذا غيرته بخيط آخر، قمت بتلحيمه. لاحظوا معي الآن عندما أدير القفل فتشتعل في الاتجاه الأول وتشتعل في الثانية. إذا التركيب كان سليما. ماذا قمت بقص الخيط وإضافة هذا الخيط البني، هذا البني الفاتح مع الأحمر، وقمت بتلحيمه. وأنا الآن بصدد الغلق. للأسف لقد قمت بالعملية كلها، ولكن كنت أعتقد أن كاميرا الهاتف تلتقط العمل الذي كنت أقوم به، ولكن للأسف لم يكن ذلك كما كنت أعتقد. إذن اختصرت الفيديو على هذه اللقطات الأخيرة، إذن حتى أريكم كيف قمت بالفتح، لأنني حاولت بالفتح من كل الجوانب، ولكن في الأخير اتضح الأمر، واتضح أنه يجب فقط فتح الغطاء السفلي البلاستيكي الشفاف ورفع هذا الجانب. لاحظوا هنا، هذه الزاوية التي تحدد 270 درجة التي يدور بها الغطاء. إذن عند نصيحة فقط، عند إدارة هذا المصباح يجب إدارته بحذر، حتى لا تنقطع الخيوط. إذن سعيد أنني لم أفتح كل الجهاز من الأسفل، وقمت بصيانة هذا المصباح المكتبي ذو الليدات بسهولة. إذا ما علي الآن إلا الغلق، إعادة الغلق هكذا 4 براغي. لو كان القطع في الأسفل مثلا هنا، لكنت مرغما على فتح كل هذا الجزء السفلي. وأنا سعيد لأنني لم أفتح، لأن هذه الأجهزة هي أجهزة دقيقة و رهيفة جدا، وعندما يحدث عطب صغير ونكون مضطرين للفتح بالكامل، في بعض الأحيان إذا لم ننتبه فإننا ممكن أن نخرب بدل أن نصلح، وبدل أن نعيد تشغيل هذا المصباح أو الآلة التي نفتحها. إذا نرميها في حاوية القمامة، أو نضعها جانبا كما أفعل أنا، أضعها جانبا لأستخلص منها قطع غيار، ويكون الأمر مؤسفا لو كان المصباح ليس ملكك، وإنما ملك أحد الزبائن، فيصبح الأمر محرج.
محرج، لأنه أعطاك جهاز لتصلحه، فإذا بك تزيد ضررا على ضرر، وهذا غير مقبول، غير مقبول، وهذا الأمر غير مقبول. ويجب تفاديه. في بعض الأحيان تأتينا بعض الأجهزة الدقيقة ونقوم بالفتح، ولكن عندما ندرك أننا لا نستطيع الإصلاح، أو أن عملية الإصلاح صعبة رغم اكتشافنا للضرر، إذا فنحن نعيد غلق الجهاز ونعيده إلى صاحبه، ونبرر عدم قدرتنا على إصلاح الجهاز، وننصحه بأخذه إلى شخص آخر يمكنه فعل ذلك. إذا شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو آخر. إذا فقط قبل ذلك سنجرب الإدارة 170 درجة. إذا لاحظوا معي إنه يدور ب 270 درجة. الإدارة تكون ببطء حتى لا نتلف الخيوط بالداخل. إذا شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء.